يا رب يا فتاح يا رزاق يا موسع الارزاق يا رب. مين نستفتح اليوم؟ اجت الرزقة. ولي لك انتشل الكيس، ولي حرامي، لك يا عالم يا ناس، لك يا ابني تا تا جيب لي اياه. تفضل عمي، هذا كيسك، جبت لك يا من الحرامي. الله يسلم ايديك، يعطيك الف عافية ويجزيك الخير. هذول لي؟ لك لك هذا كيس مصاري، لو لا كانوا راحوا كلياتهم. الله يرزقك، الله يعطيك العافية. الله يعافيني. السلام عليكم. لعيونك هاتوا. الله. يلا يا ابني يلا، انا وراك، الحقوا الحقوا امسكوا. بعد طلوع الروح ركض وقتل، قلت لك الكيس. الله يرضى عليك يا ابني. الله يسلمك يا عمي. الله يجزيك الخير. هذا واجبنا. الله يعطيك الف نحن الكيس. لك عمي ليش كبيت كيس المصاري؟ لا أنا كيس مصاري. لكن كبيته. لك هذا مو كيس مصاري. لكن لك هاد كيس وسخ. خليتني اكل قتلة وهكذا؟ لك ايه ايه. ليش هيك؟ مشان تتعلم، مشان اذا حدا مثلا انتشل منه شيء تروح تفزع له، بعلمك يعني. يا سلام، بتعرف انا عايز بعلمك؟ ايش هتعلمني؟ دايما ما تعلم حدا. Mama.